تشوفون هذا المكان، هذا بئر يسمى بئر الخاتم، سقط به خاتم النبي صلى الله عليه وسلم في عهد عثمان بن عفان. الخاتم كان في عهد النبي عليه الصلاة والسلام يلبسه، ثم في عهد أبو بكر، ثم عمر، ثم عثمان. في عهد عثمان سقط وما استطاعوا أن يأتون به فسمي ببئر الخاتم. لكن هناك قصة النبي عليه الصلاة والسلام لما توضأ وجاء لهذا البئر ومد رجليه بهذا البئر يلعب بمائه، فجاء أبو بكر رضي الله عنه وجلس إلى يمين النبي صلى الله عليه وسلم وفعل مثل ما فعل النبي، أنزل نعله ومد رجليه مثل ما مد النبي عليه الصلاة والسلام على يمينه. ثم جاء عمر رضي الله عنه وفعل مثل ما فعل النبي عليه الصلاة والسلام وأبو بكر، ونزع نعليه وعلى يسار النبي صلى الله عليه وسلم. ثم جاء علي بن أبي طالب وجلس أمام النبي عليه الصلاة والسلام. ثم جاء عثمان وجلس مع النبي عليه الصلاة والسلام في هذا البئر، أربعتهم أو الخمسة، صلى الله على محمد وعلى أصحابه وبشرهم بالجنة. بشر أبو بكر بالجنة وعمر بالجنة وعلي بالجنة، وقال لعثمان بشروه بالجنة على بلوى تصيبه، رضي الله عنهم أجمعين وجمعنا بهم في جناته جنات النعيم.